حالتي حالة مريض وعيانا يقوم زايد فيه التواني ولا اعرف علته، ويا حين حالي وعجزاني من شيل الهدوم، مجموعة عين من الدمع شي هلته، مجموعة عين من الدمع شي هلته. بادين في راس رج من وتلهفن السموم، يوم خفت العين تبكي جيت بلبيته، والله اني ما تشافق لمطلع الرجوم، يوم شفت ديارنا شرق منه قبلته، بادين في راس رج من وتلهفن السموم، يوم خفت العين تبكي جيت بلبيته، والله اني ما تشافق لمطلع الرجوم، يوم شفت ديارنا شرق منهم قبلته، يوم شفت ديارنا شرق منه قبلته. يا ديار العانية ليت تمحى ذا الرسوم، ليت وقت قد مضى ليت عوض طربته، قلب ثوبه ولبسه مع الربع الرخوم، وقتنا قل التكاتف وكثر خمته، يا ديار العانية ليت تمحى ذا الرسوم، ليت وقت قد مضى ليتعوض طربته، قلب ثوبه ولبسه مع الربع الرخوم، وقتنا قل التكاتف وكثر خمته، وقتنا قل التكاتف وكثر خمته. تطعن بحد السهوم، صدري اللي دايم الدوم تقرا عبرته، شاب راسي قبل وقته وذا كثر الهموم، شفت سلمى بالمساير ما حد خليته، كبدي اللي كناها تطعن بحد السهوم، صدري اللي دايم الدوم تقرا عبرته، شاب راسي قبل وقته وذا كثر الهموم، شفت سلمى بالمساير ما حد خليته، شفت سلمى بالمساير ما حد خليته. والحرارة الصايدة والله انها ما تحوم، فك وسبوقه ما عاد بيك يلقط حبته، اشهد انه صح ما غير وجه الله يدوم،